الان ندوزو الكميه ديال stock. عندك هنا فين يطيح stock، غادي يبان لك واحد ال page هنا ديال السلعة اللي طاح فيها stock. هنا الا بغيتي تزيد stock ديال مثلا كوكولا، عندنا بقات عندنا ست البياسات، نديرو ليها بحال هكا، كناجوتيو شحال بغينا نوصلوها، 30، 20، 7 كمية. دابا كندير أكد. سمحوا لي، after كتاجوتي صافي، هو كيتاجوتي هنايا. هادي كمية خاصة بال stock ديالك فقط، stock ديال السلعة. يعطيك الحالة ديالها موجودة ما موجوداش، كتسالي كيحيدها. هنا كدير السبب، تعديل، retour، شنو المشكل، علاش رجعت البياسات، هذا الفرق ديال البياسات. هنا كيعطيك زعما شي حاجة اللي قليلة. الفلتر هذا كيفاش كتفلتر تقادا، يعني صافي سالا مبقاش عندك. هنا اللي موجود، هنا المجموع ديال السلعة، هنا البضاعة كتبغي تقلب عليها بالسميت ديالها الا بغيتي تقلب واش كاينة ولا ما كايناش عندك في ال stock. هذا ما كان، ندوزو لفيديو اخر.